السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا كنترول جديد في C# اللي هو Open File Dialog. اليوتيليتي ديال Open File Dialog وهو أنه كيعطيني لا بوسيبيليتي أنني نسيليكسيوني واحد لو فيشي ايماج، فيشي تكست، فيشي اكسل، المهم الفيشي اللي انا محتاج في وسط من لابليكاسيون، فكنفتح الاوبن فايل ديالوج اللي كنختار به وكنشوف به الشومان فين كاين هذاك لو فيشي اللي انا باغي. دونك في هذا ليكزامبل ولا في هذا الدرس اللي غادي نديرو دابا فغادي نشوفوا كيفاش غادي نسيليكسيوني واحد ليماج وكيفاش غادي نافيشيها في كنترول واحد اخر اللي هو البيكتشر بوكس. دونك غادي نانسيري واحد البيكتشر بوكس، فوالا، غنحطها في النيفو اللي انا باغي. ما محتاج الاوبن فايل ديالو قلنا اللي هو غادي نخدموا به، اللي هو غادي نفتحو باش يخليني نختار ليماج اللي انا باغي. دونك اوبن فايل ديالوج، الاوبن فايل ديالوج كما شفنا فحتى هو بحال الايرور بروفايدر اللي كان شاف الفيديو ديال اوبن فايل ديالو اوبن ديال الايرور بروفايدر عفوا، فما كيكونش في وسط من الفورم وانما كيتحط لتحت، فحتى الاوبن فايل ديالوج تيتحط من التحت. دونك محتاج واحد لو بوطون باش نلونسي الاوبن فايل ديالوج، وغنجي بزون دو تكست فقط غير باش نافيشي الشومان فين كاين هذاك لو فيشي اللي انا باغي ولا ليماج اللي انا باغي نسيليكسيوني. دونك هذه فقط غير بور افيشاج هاد لا زون دو تكست. دونك هاد لو بوطون هادي غادي نسميها BTN باركورير، وفي لو تكست غادي ندير فيها باركورير. فوالا لا زون دو تكست غنسميها تكست تبي شومان، فوالا تكست بوكس شومان. وهاد البيكتشر بوكس غادي نسميها بي ايماج. والاوبن فايل ديالوج فغادي نشوفوا لي بروبريتي اللي حنا محتاجين فيه مع لي بروبريتي اللي محتاجين في البيكتشر بوكس. بالنسبه للبيكتشر بوكس فاحنا ما محتاجينش بليزيور شوز، محتاجين فقط نيم باش نبقى نستعمل هاد البيكتشر بوكس، ومحتاجين لي بوردير الا كنت غادي ندير لها لي بوردير، حيتاش ملي كنلونسي الفونيتر مع الديبار والبيكتشر بوكس ما فيها حتى ايماج، فما كيكون اوكان سيني بين هذيك البيكتشر بوكس كاينه، فكندير لها البوردير باش كيبقى البلاصه ديالها باينه واخا كتكون خاويه. دونك البوردر ستيل فكنعطيها واحد لو ستيل هكا، ملي كنلونسي لابليكاسيون كيكون الاطار ديال هاد البيكتشر بوكس كاين واخا هي خاويه. دونك هادشي اللي محتاج في البيكتشر بوكس البوردير، ومحتاجين واحد لا بروبريتي واحده اخرى اللي غادي نبقاو نبدلوها غير من هاد لو تريونغل، وهو المود دو ريديمونسيونمون. فوالا هنايا فاش كنبدلوا المود دو ريديمونسيونمون فغادي حتى افيشيو ليماج عاد غادي يبان لينا علاش حنا محتاجين نبدلوا في هاد لا بروبريتي. سوا غنبدلها من هنايا سوا غنجي لا بروبريتي ونهبط سايز مود هنا نفس لي شوا اللي كانوا عندي هنايا سمينها بيسك عندي فيجوال ستوديو بالفرنسي فكيعطيني مود دو ريديمونسيونمون، وهنايا سايز مود في البروبريتي. نورمالمون الا كنتو غادي تبدلوها بالكود فغادي تستعملوا سايز مود، هاد السميه ديال هاد لا بروبريتي. دونك هاد الجوج فقط اللي محتاجين حنايا في البيكتشر بوكس. بالنسبه للاوبن فايل ديالوج ففيه مجموعه من لي بروبريتي اللي غادي نحتاجوهم. اول بروبريتي هي النيم، يعني السميه اللي غادي نعطي لهاد الاوبن فايل ديالوج، فغادي نسميه OPF باغ اكزومبل شوا ايماج. فوالا هذه بروبريتي اللي حنا محتاجين لا بروبريتي فايل نيم، محتاجين لا بروبريتي ملتي سيلكت، محتاجين انيسيال ديريكتوري، ومحتاجين تايتل، ومحتاجين بيان سور الفلتر. دونك هاد لي بروبريتي اللي انا قلت فهما اللي غادي نخدموا بهم، انا نعاودهم لكم. دونك النيم، الفلتر، الفايل نيم، انيسيال ديريكتوري، ملتي سيلكت مع تايتل. لكن ما غاديش نبدلوهم هنايا، غنبدلوهم باستعمال الكود. هكا غادي نولفوا اننا نستعملوا لي بروبريتي من الكود، وميم طون غادي تسهل علينا لان كاينين دو ميثود باش نخدم بالاوبن فايل ديالوج، فالا بدلتهم هنايا فغادي نعاود نشرحهم من جديد في الطريقه الثانيه. لذلك غادي نخدم بالكود من الطريقه الاولانيه باش تجينا الطريقه الاولانيه ان شاء الله سهله.
دونك امتى بغيت انا نفتح هذا الاوبن فايل ديالوج؟ فبغيت نفتحو ملي نكليكي على لو بوطون باركورير. ملي نكليكي على البوطون باركورير غنفتح الاوبن فايل ديالوج، غيعطينا البوسيبيليتي انني نختار ليماج. اون فوا نختار ليماج، ديك ليماج اللي انا غنسيليكسيوني وندير اوكي ولا اوفرير غتافيشا في هذا البيكتشر بوكس. دونك غنكليكي على باركورير. دونك هنا غادي نكتبوا لو كود اللي غادي يفتح لينا الاوبن فايل ديالوج. لكن قبل ما نفتحو فانا محتاج انني نسبيسيفي هذوك لي بروبريتي اللي قلنا الاوبن فايل ديالوج. دونك او بي اف اوبن فايل ديالوج شوا ايماج بوين تايتل. اول بروبريتي غنبدلو هي التايتل، وهو لو تيتر ديال هذاك الاوبن فايل ديالوج. لو تيتر غنسميو باغ اكزومبل veuillez choisir une image. فوالا هاد لو تيتر هذا غيتافيشا من الفوق. او اف بي او بي اف شوا ايماج بوين. دونك لا بروبريتي الثانيه هي انيسيال ديريكتوري. دونك هذا قلنا لو تيتر اللي غادي يتافيشا الفوق في الاوبن فايل ديالوج. انيسيال ديريكتوري كنقصدوا به الدوسيي اللي بغيتو انا يتفتح فيه بار ديفو. حنا عارفين باغ اكزومبل ملي كندير هنايا اوفرير ان فيشيي، فملي كيتفتح لي هذا هو الاوبن فايل ديالوج. ملي كيتفتح فلاحظوا باين لي هنايا فاتح لي بار ديفو لو بروجي اللي انا خدام فيه. فحتى حنايا ممكن انني نسبيسيفي اش من دوسيي اللي انا بغيت يتفتح بار ديفو في هذا الاوبن فايل ديالوج. فغادي ندير له باغ اكزومبل سي دو بوين هي اللي بغيتها انا يتفتح فيها هاد لو فيشي هذا الاوبن فايل ديالوج بار ديفو. لكن غادي نسبقوها باروباس. دائما غنسبقوا باروباس في سي شارب، كنسبقوا لي شوما باروباس. هذه لا بروبريتي الثانيه. لا بروبريتي الثالثه بوين فايل نيم. فوالا فايل نيم غنسميوها باغ اكزومبل ايماج. دونك هذا السميه ديال لو فيشي اللي كتطلع بار ديفو. لاحظوا ملي غادي نفتح هذا الاوبن فايل ديالوج هنايا هذا هو لو نيم، سوا غادي نخليه خاوي سوا غادي ندير شي سميه اللي غادي تطلع بار ديفو كاينه هنايا. او بي اف اهم بروبريتي وهي الفلتر. الفلتر هي لا بروبريتي اللي كنقول بها شنو هما النوع ديال لي فيشي اللي انا باغي نفتح. دونك هذا الاوبن فايل ديالوج اللي حنا باغيين نخدموا عليه غادي يفتح لنا لي زيماج. دونك ما خصنيش نعطي ليوتيليزاتور لا بوسيبيليتي انه يختار فيشي وورد ولا اكسل ولا تكست، فقط لي زيماج. وميم لي زيماج ممكن نتحكم حتى في ليكستونسيون ديالهم. غنقول ليه غتعطيني فقط لي جي بي جي ولا لي بي ان جي على حسب انا شنو باغي. دونك ليكستونسيون باش غادي نختارها فغادي ندير واحد لو تكست هنايا اللي غادي يعطيني يشرح ليوتيليزاتور لو تيب باغ اكزومبل ايماج جي بي جي. فوالا و ليكستونسيون ديالهم ايطوال بوين جي بي جي. بيان سور هادشي اللي كتبت لحد الان فهو من الاختيار ديالكم، نتوما تكتبوا اللي عجبكم. فملي كنسالي الكتابه اللي انا باغي نكتب من عندي اللي كتشرح ليوتيليزاتور كندير واحد البايب اللي كنديرو بالالت جي ار 6. دونك داك الخط اللي واقف، وكندير ليكستونسيون ديال لو فيشي اللي انا باغي ايطوال بوين جي بي جي. دونك هذه هي ليكستونسيون اللي غادي يعطيني لا بوسيبيليتي انني نسيليكسيونيها. دونك تنكون ساليت واحد لو تيب، ممكن نزيد بليزيور تيب وحدين اخرين باش فكندير بايب واحد اخر. يعني ساليت من لو تيب الاولاني غندير لو تيب الثاني. لو تيب الثاني شنو هو؟ هو ليماج باغ اكزومبل بي ان جي. فغادي ندير حتى هي الاقواس ايطوال بوين بي ان جي و البايب و ايطوال بوين بي ان جي. وكنبقى غادي بحال هكا حتى كنسالي كاع لي تيب اللي انا باغي نعطي ليوتيليزاتور لا بوسيبيليتي انه يسيليكسيونيهم. من بعد كندير البوين فيرغول كما هو معروف. كنا قلنا بايني واحد لا بروبريتي واحده اخرى مهمه وهي الاو بي اف بوين ملتي سيليكشن. ملتي سيلكت كنقول بايني واش ليوتيليزاتور ممكن يختار بليزيور فيشي وي او نو. دونك هذه بروبريتي بوليان. دونك غادي ندير له فولس، يعني ليوتيليزاتور ما ممكنش يختار بليزيور فيشي، ايماج وحده اللي غادي يختار فقط. دونك هكا كنكون درت بارامتريت هذاك الاوبن فايل ديالوج وكنلونسيه او بي اف بوين شاو ديالوج. كنلونسيه بشاو ديالوج بوين فيرغول. دونك ملي غادي نكليكي على هاد لو بوطون باركورير غادي يدير هاد لي بارامتر وغادي يلونسي الاوبن فايل ديالوج. دونك غادي نجربوا لابليكاسيون. فوالا دونك غنكليكي على باركورير
ولا لاحظوا باني فتح ليا الاوبن فايل ديالوغ فيه في لو تيتر veuillez choisir une image فيه في التايتل هنايا ديال هذاك لو فيشي ايماج ولاحظوا فتح ليا بار ديفو في السي في الديسك لوكال سي وعطاني هنايا لي تيب اللي انا قلت ليه image.jpg و image png فين كاين فاش كيتجلى الدور ديال هادو فانا وجدت جوج ديال ليماج في لي بيرو لاحظوا باني هادي ليكستونسيون ديالها جي بي جي الا بدلت بي ان جي فغادي يحيد ليا لي جي بي جي وغيعطيني غير لي بي ان جي انا اللي كنسبيسيفي لو تيب ديال لي زيماج اللي انا باغي دونك غنسيليكسيوني هادي باغ اكزومبل فوالا سيليكسيونيتيها تبدلات النوم دو فيشي تبدل zaragoza.png وندير اوفغيغ لكن حتى حاجه ما كطرا علاش حيت مازال ما درتش الكود ديال ملي نسيليكسيوني ليماج شنو باغي يوقع حيت هذاك ايفينمون واحد اخر بوحديته الان يلاه صوبت ليفينمون كليك اللي كيلونسي الاوبن فايل ديالوغ ملي كنختار واحد ليماج فهذاك ايفينمون واحد اخر اللي كاين في الاوبن فايل ديالوغ دونك غادي نجي الاوبن فايل ديالوغ في لي بروبريتي نمشي لا بارتي ديال لي زيفينمون غنلقى ليفينمون فايل اوكي هاد فايل اوكي امتى كيتيكزيكيتا اون فوا انا كنختار شي فيشي وكندير اوفغيغ ولا اوكي دونك ملي غادي نختار لو فيشي وندير اوكي فغادي نحط ليماج في البيكتشر بوكس سميناها بي بي ايماج بوين ايماج دونك هكا غادي نافيكتي واحد ليماج من عندي من الديسك دير لواحد البيكتشر بوكس بوين ايماج رسوا ايماج بوين فروم فايل يعني غادي نافيكتي واحد ليماج غادي نافيكتي لها ايماج من واحد لو فيشي انا اللي غادي نجيبو منين غادي نجيبو من الاوبن من الاو بي اف من الاوبن فايل ديالوغ شوا ايماج بوين فايل نيم فايل نيم وهي لا بروبريتي اللي انا كنجيب بها لو فيشي اللي اختاريت فكيعطيني الشومان ديالو كله يعني سي دو بوين سلاش نوفو دوسيي سلاش اتسيتيرا حتى كنوصل للسميه ديال لو فيشي فهاد فايل نيم لاحظوا باني كنلقى فايل نيم وفايل نيمز فايل نيمز وهو واحد الطابلو ديال لي فيشي اللي انا اختاريت الا كنت داير ملتي سيليكتي تيغال ترو فكاع لي فيشي غادي يكونوا عندي في فايل نيمز ونبقى نمشي لفايل نيمز 0 1 2 3 اتسيتيرا حتى كندير الباركور ديال كاع لي فيشي اللي انا اختاريت دونك هنايا عندي فيشي واحد دونك غادي ندير فايل نيم وبيان سور فغادي نافيشيه في هذيك لا زون دو تكست اللي سميناها تي بي شومان بوين تكست رسوا او بي اف شوا ايماج بوين فايل نيم نفس الكود غادي نديروه لا زون دو تكست باش يافيشي لنا لو شومان اللي حنا اختاريناه فوالا دونك غادي نكليكي على باركورير نمشي للبيرو نختار هاد ليماج اوفرير ولا لاحظوا باني عطاني سي دو بوين يوزر زكريا حتى السميه ديال ليماج ومن بعد افيكتا ليماج لهاد البيكتشر بوكس لكن لاحظوا بان ليماج ما بيناش الا فتحنا ليماج هنايا فكنلاحظوا بان ليماج في شكل فوالا والافيشاج اللي عطانا هنايا في شي شكل يعني ماشي بحال علاش لان خصنا مازال نقادو دونك ديزولي تسد ليا الفيديو ستوديو مازال نقادو لا بروبريتي ديال اللي كنا هضرنا عليها ديال سايز مود دونك غنجي لهاد البيكتشر بوكس وغنبدل السايز مود لمن ستريتش ايماج دونك هاد ستريتش ايماج فكتخلي ليماج انها تتبع لا غو ديمونسيون اللي انا درت دونك كيما شفتو نورمال فافيشا لي فقط طريف على قد هاد البيكتشر بوكس ستريتش ايماج فغادي تفورسي ليماج انها تاخذ الفورمه اللي انا داير لهاد البيكتشر بوكس اوتو سايز فغادي تكبر البيكتشر بوكس باش تتبع هي ليماج وهذه يعني ما مزياناش لان ممكن ان البيكتشر بوكس تكبر وتغطي ليا دوطخ كونترول الا كانوا عندي سنتر ايماج يعني غادي تسونطري ليا فقط واحد لابارتي من ليماج اللي كاينه في الوسط على قد البيكتشر بوكس اللي انا داير والزوم فهي تقريبا في بيناتهم فرق قليل مع ستريتش ايماج دونك تنصحكم انكم تجربوا كل وحده على حده باش يبان لكم الفرق ما بيناتهم دونك غادي نسيليكسيوني ستريتش ايماج ونعاود لونسي لابليكاسيون دونك باركورير
بيغو سيليكسيوني هادي. لاحظوا باني تفرصات انها تاخذ لا طاي اللي انا عاطي لهاد البيكتشر بوكس. دونك غنبدل هاد ليماج، نبدل البي ان جي. دونك نمشي للبيرو نختار بي ان جي، فوالا عطاني ليماج الاخرى، فغادي تبدل عاوتاني ليماج سولون انا هذاك الشيء اللي اختاريت. دونك قلنا هذه هي الطريقه الاولى باش غادي نخدم بالاوبن فايل ديالوج. كاينه اون اوتر ميثود باش نخدم بالاوبن فايل ديالوج بلا ما نانسيريه، وهي انني غادي نديكلاري كلشي بالكود. دونك غادي نحيد هاد الاوبن فايل ديالوج، غنحيد هاد ليفينمون ما بقاش خدام. دونك هاد الكود انا محتاجو. دونك ليفينمون فايل اوكي ما بقاش خدام. هادي بويسك انا مسحت الاوبن فايل ديالوج فما بقاش معروف في الكود. وانما شنو غادي ندير في باركورير؟ فغادي نديكلاري واحد الاوبن فايل ديالوج. اوبن فايل ديالوج غنسميه نفس السميه اللي انا عطيت باش ما نتكرفصوش، او بي اف شوا ايماج ايكال نيو اوبن فايل ديالوج. فوالا دونك ديكلاريت واحد الاوبن فايل ديالوج، درت له البارامتر. ففي اللونسمون ما غاديش نلونسي هكا، فغادي ندير اف او بي اف شوا ايماج بوان شاو ديالوج ايكال ديالوج ريزلت بوان اوكي. الا عقلتوا على الميساج بوكس ملي درنا الدرس ديال الميساج بوكس فخدمنا بهاد الديالوج ريزلت بوان اوكي بوان يس بوان ايتترا. دونك كنقول له باني غادي تلونسي الاوبن فايل ديالوج، وغادي تسنى حتى يكليكي ليوتيليزاتور على اوكي او لا على اوفغيغ، وغادي تيكزيكوتي هذا الكود اللي كاين هنا اللي هو شنو؟ اللي هو هذا نفسه اللي كنا دايرين. دونك لاحظوا بان الكود كيولي قصير، لابليكاسيون ما كنكونش مانسيري فيها الاوبن فايل ديالوج وتنكون خدام عادي. وانا الصراحه كنفضل هذه الطريقه على الطريقه الثانيه لانها كتسهل لي لا موديفيكاسيون. دونك ابارامون عندنا اون ايرور. فوالا هنايا في اللود كنت كاتب واحد الكود من قبل ديال انيسيال ديريكتوري. فوالا دونك باركورير. دونك بحال حتى حاجه ما تبدلات، كلشي باقي هو مع العلم ان الاوبن فايل ديالوج ما عنديش في الابليكاسيون، انما كلشي كرييتو غير بالكود. دونك باش كنصيحه يعني الا بغيتو تزيدوا شويه في الاوبن فايل ديالوج وتشوفوا اكثر من هذا الشيء اللي انا درت، فحاولوا تجربوا الملتي سيليكت تيغال ترو وتريكوبيريو بليزيور فيشيي. من بعد غادي تافيشيوهم يعني وحده تحت وحده في واحد لا زون دو تكست، يعني اللي ملتي لين باش تشوفوا كيفاش كيريكوبيري الاوبن فايل ديالوج بليزيور فيشيي. دونك هادشي اللي كاين في الاوبن فايل ديالوج والبيكتشر بوكس. ما تنساوش انكم تابوناو في لاشين. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.